هلو على zusammen. ازيكم شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. وحشتوني قوي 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 قوي. انا طبعا بعتذر لكم بجد اعتذارات كتير قوي. انا كده اعتذرت لكم كتير على الفيسبوك، فاللي مش عندي على الفيسبوك بكرر اعتذاري مرة تانية. انا للاسف فعلا غبت عليكم شهرين وده كان كتير قوي. ولكن والله يعني انتوا اكيد هتفرحوا لي، صح؟ انا الحمد لله ربنا كرمني وسافرت المانيا، مش المانيا بس، كمان والنمسا وسويسرا، ويعني معظم دول الاتحاد الاوروبي بقى، وبلجيكا بقى، واسبانيا وايطاليا وحاجات من دي الحمد لله. وبرضه الحمد لله يعني برضه ربنا كرمني كمان وحصلت على الجوتا سيرتيفيكات سيتسفاي، حصلت على اعلى مستوى من اللغه الالمانيه الحمد لله، شهاده السيتسفاي من معهد جوتا. فيعني اكيد هتبقوا فرحانين لي، صح؟ ولكن انا كده كده ماليش غيركم، انا دايما برجع لكم لان انتوا طبعا السبب في كل حاجه. ربنا يا رب يكرمنا كده سوا لحد ما نخلص الخاماتيك اللي تسيتسفاي بقى مع بعض باذن الله، مش اللي تسي عينز. فاحنا وقفنا لحد فين؟ وقفنا لحد اخر تايل مع بعض في كابيتل 3، يعني احنا في زايتر 30 الجزء اللي تحت في الخاماتيك ده. لما نخلصه باذن الله هنكون خلصنا نص كتاب B11 نتسفاك نوي. فيلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ولوس جيتس. النهارده هنتكلم عن ايه؟ هنتكلم على البريبوزيشن من الجينيتيف، هنتعرف على معظم حروف الجر اللي بتيجي مع الجينيتيف. سريعا كده يعني ايه جينيتيف؟ ارجع شوف الدرس بتاع الجينيتيف هتعرف كل حاجه عنه، عملناه بالتفصيل. ولكن سريعا كده قلنا ان الماسكولين والنويترال ديس بلس اس وده اي اس، والفيمينين والبلورال بياخد ده على طول. طيب بالنسبه بقى للبريبوزيشن من الجينيتيف، قال لك شفتوا دول؟ كل دول بريبوزيشن من الجينيتيف كتير قوي. عندك wegen, trotz, während, anstatt, statt, innerhalb, außerhalb, infolge, aufgrund, angesichts, mithilfe. عندك كتير قوي. طيب معلش يا هو انا احفظ كل ده ولا هتعامل بكل ده؟ اقول لك لا، انت اصلا قبل اما تشوف انت هتتعلم ايه، تعرف هو ايه الفروق ما بين الحاجات دي كلها. هل ده عليك؟ اقول لك لا. ولكن يا صديقي انا مش عايزك تحفظ وخلاص، احنا بنرجع بقينا بنفهم. انا عارف ان طبعا ناس كتير قوي بعتوا لي يعني هير احنا ضايعين من غيرك وحاجات من دي، والله يعني دي حاجه كبيره عليا قوي، ربنا يخليكم. بس احنا بنحاول فعلا مع بعض ان احنا نتعلم بذكاء، مش بنحفظ خالص. فيا صديقي هتلاقي ان مكتوب عندك في الكتاب سايت انجابه، معنى كده ان انت بتدرس البريبوزيشن اللي ليه علاقه بالجينيتيف التمبورال الزمنيه. هو ليهم تقسيم؟ اقول لك انا مش بسيب لك حاجه. هتلاقي يا صديقي عندك هنا تقسيمه البريبوزيشن من الجينيتيف: الكاوزال، السببيه، الكونسيسيف، الفينال، المودال، التمبورال، اللوكال. هتلاقي كل التقسيمه بتاعت الجينيتيف اهي. طب احنا هناخد النهارده؟ قال لك هناخد التمبورال لان احنا بنتكلم على السايت انجابا دي اللي موجوده جوه الكتاب. لكن كل دول هم فعلا موجودين. انت مثلا عرفت الكاوزال، عرفت فيجن، طب الباقي يا هير هتاخده يا صديقي في البيتس فاي والتساينس والحاجات دي. خدت خدس، خدت الكونسيسيف، وهكذا بقى. هتبتدي ان انت مع مرور المستويات تبقى عارف الكلام ده. ولكن ده برضو انا هسيبه لك عشان حتى لما تاخدهم يبقى الجدول معاك وصديقي فاهم كل حاجه وبرنس كده في نفسه. فهنا هتلاقي البريبوزيشن من الجينيتيف اللي ليه علاقه بمستوى البي اينس موجودين اهو. عندك مين؟ عندك فيجن وتخوتس، ودول انت خدتهم معايا وشرحتهم لك في درس تقدر تشوفه على طول. طب هنتعلم ايه النهارده؟ اقول لك يا صديقي هم دغاي بس. هنتعلم فيرند، innerhalb und außerhalb، هم دول بس. خلاص يا هير خلينا كده نسمي الله ونصلي على رسول الله وواحده واحده كده مع بعض. والله فيجن وتخوتس انت قلتهم لي ساعه ما شرحت لي الكاوزال زيتس اللي هي فيجن، والكونسيسيت زيتس اللي هي تخوتس. ده تمام وجميل قوي. تعالى بقى نبتدي في الحاجات الجديده بتاعت النهارده. اول حاجه عندنا مثلا فيرند. اقول لك بص، فيرند دي بتعمل ايه؟ الفونكtion بتاعها drückt Gleichzeitigkeit oder parallele Handlungen aus. يعني ايه؟ يعني ممكن تعلمها يا صديقي بالرسمة الجميلة دي. يعني ايه الرسمة دي هير؟ اقول لك ان ده Ereignis 1 وده Ereignis 2. ده حدث رقم 1 وحدث رقم 2. الحدثين ماشيين مع بعض في نفس الوقت. gleichzeitig. انا فهمت. يعني هير قصدك ان انا فيغن دي مش هحفظها كأن هي بتعمل جينيتيف وخلاص انا كده عارف. لكن لا، انا هنا يا صديقي مش عايزك تحفظ فيغن ان هي بتعمل جينيتيف وخلاص، لا انا عايزك تفهم والله بقى مش بريشن وانا بتكلم امتى استعمل فيغن دي. اقول لك هو ده الاستخدام بتاعها لو انا عاوز اقول حدثين في نفس الوقت. يعني ايه؟ يعني والله مثلا انا وانا باكل بشرب سيجاره.
انا والله لو انا مثلا في الاينس والادس فاي بقول ich esse und rauche. لا لا لا، دي حاجات اينس خالص. احنا نبتدي بقى ان احنا نعمل ايه، نعلي بالسبراخ نيفو، نستخدم البي اينس اينس اللي انت اتعلمته. فلو انا مثلا عندي زاتس نمبر 1 ان ich esse وزاتس نمبر 2 ان ich rauche، دول حدثين بيحصلوا في نفس الوقت. ده فعلا الاستخدام ده الفونكسيون بتاع فيغن. طب خلاص والله، طب ما هي سهله وجميله قوي. انا اكيد هبتدي بفيغن، ويعني هقول اي حدث من دول، سواء ان انا ابتديت بده او ابتديت بده، صديقي بيفهم، ما الاثنين بيحصلوا في نفس الوقت، يعني عادي خد اي واحد. فوالله مثلا هاخد مثلا ايه اسن، والله اسن يعني ياكل، بس صديقي ايه ما ينفعش يقول فيغند ايش اس او فيغند اس ايش. صديق اصلا هو يعني هو مش عارف، بس هو شبخ كيفول كده، حسه اللي هو بيقول له ان لا في حاجه غلط. اقول لك مظبوط انت برنس. ده لان ايه بقى يا صديقي، ان احنا اتعلمنا لما خدنا البريبوزيسيون انه والله معنى كلمه بريبوزيسيون، هتقول لي يعني حرف جر، اقول لك لا، معنى بريبوزيسيون ان لازم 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 بعديه يجي نومن. يا هير افتكرت، يعني بعد البريبوزيسيون لازم يجي لي اسم. اقول لك مظبوط. فاحنا بقى محتاجين نعمل عمليه اسمنه، عمليه النوميناليزيرونج. ايه الكلام الكبير ده؟ اقول لك يا عم ولا يهمك. مثلا عندك اسن يعني ياكل. طب الاكل داس اسن يا هير، اقول لك مظبوط. طب انت كده برنس، ده انت كده حلتها. مش انت ثواني قلت لي ايه داس اسن وفيرند يعمل جينيتيف، يبقى داس تبقى داس، يبقى فيرند داس اسنس. خلاص انا كده خلصت اول حاجه. عايز اكمل ايش غوخه، خلاص عادي هقول والله انزلها زي ما هي يعني من غير اي حاجه، غوخه ايش. ايه الحلاوه دي؟ خلصنا؟ اقول لك خلصنا، مفيش اي حاجه، سهله جدا. المهم ان انت فهمت، بتتعلم بذكاء ما بتحفظش. والله ان انا ايه اثناء الاكل بدخن، ده فعلا الفونكسيون. zwei parallele Aktionen passieren gleichzeitig، حدثين بيحصلوا في نفس الوقت بالظبط. انا باكل وانا بدخن. طب ينفع يا هير اعملها من الناحيه الثانيه؟ اقول لك خلاص، ما انت بتفهم بقى. هتقول ايه während des Rauchens ist اثناء وانا بشرب سيجاره، اثناء ما انا بدخن باكل. هي ما فيهاش اي حاجه. يبقى صديقي فاهم ومش بيحفظ خالص، هو برنس. فخلينا نشوف هنا بيقول لك بايشبيل فيغن ديس اسنس راوخت والله هو بيدخن وهو بياكل. طب ثواني معلش، هو انا ينفع ابدا بايه؟ اقول راوخت فيغن ديس اسنس؟ اقول لك مظبوط، عادي تعرف تقول حاجه زي كده. طب يا هرم، ما انت ليه معلمني علامه صح هنا؟ اقول لك دي يا صديقي حاجه شتلستش كده. يعني ايه هير؟ يعني اسلوبيا. والله من ناحيه الشتيل او الستيل اللي هو الستايل، يعني هنا احسن. ليه؟ لان انت ربنا هيكرمك كده في البيت ساي تاخد حاجه اسمها تيكابولو. يعني ايه؟ او ببساطه شديده كده سريعا، الالمان دايما بيحبوا يستخدموا التسايت قبل اللوكال. يعني عندهم زي مثلا انت بتسمع من الاينس ايه ام فوخن انت جيه ايش، ما تسمعش خالص ايش جه ام فوخن انت كذا. طب ليه؟ لان ام فوخن انت ده تسايت ده وقت، فبيجي في اول الجمله. طب ما هو فيغن ديس اسنس يعني اثناء، واثناء ده وقت. ده اصلا تمبورال. اقول لك مظبوط. فعشان كده بتبدا بيها. فالجمله دي صح مش غلط، ولكن اسلوبين. انت واحد برنس زيك زي الالمان تستعمل دي على طول. خلاص يا هير والله فهمت، جميل قوي. طب يا هير معلش اديني بايشبيل كمان اللي اعمله بنفسي. اقول لك يلا بينا. عندنا اهو الجملتين دول، سميحه فرشتك، والله البنت سميحه بتفطر، وسميحه هيات موزيك. عاوزين نقول انه هي بتفطر بتسمع موسيقى. يا هير سهله، ده انا برنس ما فيش مني. طبعا انت دايما هتوقف الفيديو وتحل بعد كده تبص معايا. فوالله انا مثلا اقول ايه ان اثناء الفطار بتسمع موزيك. والله انا دلوقتي هبتدي ان انا استعمل فيغن، هكتب اهو فيغن. جميل قوي. طيب انا دلوقتي عندي الفطار اسمه ايه؟ فريشتوك. سهله وجميله. طيب داس فريشتوك يبقى في الجينيتيف ديس. جميل قوي. يبقى فيغن ديس فريشتوكس. وبعد كده ده كل ده يا صديقي نمرة 1 يبقى يجي لي الفيرب نمرة 2 اللي هو ايه؟ هيرن. يبقى هيرت وسميحة واكتب زي، وبعد كده موزيك. خلصت وجميلة
زي العسل، جملة بأينس فعلا والله. أثناء الفطار بتسمع موسيقى لذيذة وسهلة ما فيش أي حاجة. während des Frühstücks hört سميحة موسيقى. كده سهلة ولذيذة خالص. طيب هنا يبقى السؤال، إمتى أستعمل während؟ أقول لك يا صديقي إن während نوع temporal. يعني إيه؟ يعني während ما تستعملهاش إلا temporal فقط. اشمعنى يا هير عملت لي نوع تمبوغال وعلى بالاحمر كده؟ اقول لك ما تستعجلش، ما انت ممكن يجي لك حاجه كمان شويه تمبوغال وليها معنى لوكال. لا ثواني يا هير، احنا قلنا النهارده هنتعلم فيغن innerhalb und außerhalb. اقول لك غشتش، احنا كده خلصنا فيغن بكل ما فيها. خلينا نكمل مع بعض في تاني حاجه الا وهي innerhalb. طيب يا هير انا بتعلم بذكاء وبحاول دايما ان انا افهم قبل ما احفظ. انا الكتاب كاتب لي innerhalb تعمل جينيتيف استخدمها في الزمن وخلاص، لكن لا انا بفهم. طب يلا خلينا نشوف الفونكسيون بتاعها امتى. قال لك drückt eine zeitliche Grenze oder Frist aus bis wann innerhalb welcher Zeit. يعني ايه؟ يعني والله innerhalb دي بتديك حاجه زي الديدلاين كده، والله انت معاك مده محدده وخلاص، وفي هيحصل حاجه في فريست، في مده محدده. لما تيجي تسأل عن الجملة اللي هتعملها بإنهالب بتقول بسفان لحد إمتى؟ بتقول إنهالب فيلشت سايت في خلال مدة قد إيه؟ يعني لحد وقت قد إيه؟ يا هير معلش اديني بايشبيل عشان أفهمك أكتر. أقول لك ماشي، عندي مثلا بايشبيل بيقول لك إيه؟ إنهالب eines Tages raucht 40 Zigaretten. والله ده في خلال يوم بيشرب 40 سيجارة، بيحريق. ثواني كده يا هير، انا دماغي كده راحت لاوائل الاتسفاي. اما عملت لي الدرس بتاع البريبوزيسيونن افتكرت بريبوزيسيون ان. مش لما كتبت لي كل المعاني للبريبوزيسيون ان كان في معنى في خلال؟ اقول لك مظبوط، انت كده برنس وبتعرف تربط، انت فعلا برنس والله. معنى من معاني ان اللي هو في خلال نفس معنى innerhalb بالظبط. طيب معلش ايه الفرق يا هير؟ اقول لك في الكازوس يا صديقي innerhalb بتجيب جينيتيف على طول، لكن ان بتعمل داتيف. انا فهمت. يعني انا ممكن اقول in einem Tag raucht 40 Zigaretten. in معناها في خلال، وinnerhalb برضو معناها في خلال. خلاص يا هير انا فهمت، ده كده سهله ولذيذه قوي. طب يلا اديني بايشبيل عشان انا اعمل جمله. اقول لك من عينيا. هنا سميحه lernt Deutsch وأين يفجنج. ده أنا عايز هنا أقول إن في خلال سنة بس سميحة اتعلمت دويتش. يا بنتي الذين يا سميحة دي طلعت قروبة. يا هير سهلة، أنا innerhalb هنا جايالي تمبوغال، جايالي زمنية، يبقى كده أحطها مع الجملة دي مش مع دي. والله سهل، أنا هبدأ بيها عشان أنت قلت لي إن الألمان بيبدأوا بالزمن، وأنا عيل ألماني إيه بس ألماني هنا مش التانية. ها المهم innerhalb. طيب انا هنا عندي das ja، والله خلاص يبقى جينيتيف ein تبقى eines، يبقى innerhalb eines Jahres في خلال سنة. وطبعا انا عندي كل ده نمرة 1 يبقى الفيرب نمرة 2 على طول. الفيرب هنا ايه؟ lernt بريتياتوم، مش فاكر روح اتفرج عليه على طول. يبقى innerhalb eines Jahres lernt سميحة دويتش. والله ده في خلال سنة البت القروبة دي اتعلمت ألماني. خلاص هير والله سهلة ولذيذة، يعني أعتقد إن هي ما فيهاش أي حاجة. innerhalb معناها في خلال، زيها زي بريبوزيسيون إن اللي أنا خدته معاك بالظبط. كل الحكاية إن إيه؟ إن هي أتسفي، إن innerhalb هي B1، وinnerhalb برضو تيجي دايما مع إيه؟ العقود اللي قصاد الحاجات دي، اللي والله أنت معاك مدة معينة وهيحصل حاجة بقى لو ما عملتهاش. خلاص والله جميلة. يبقى innerhalb هنا بقى إيه؟ أنا هستخدمها على طول إيه؟ تمبوغال. أقول لك فلش، للأسف innerhalb ينفع تمبوغال وينفع لوكال. ايه يا هير اللوكال ده؟ انا نسيت، انت بقالك شهرين مسافر. اقول لك لوكال يعني اوت، يعني ايه؟ يعني مكاني. لا يا هير وريني على طول بقى يشبيل. اقول لك يلا بينا، بس الاول الفونكسيون. طيب امتى تستخدم innerhalb als lokale Präposition؟ قال لك والله beschreibt einen Raum innerhalb einer Grenze. يعني ايه؟ يعني والله مكان كده في حدود مساحه كده معينه. بتسال عنها بفو. اديني بقى يشبيل يا هير على طول. اقول لك innerhalb des
des Restaurants ist das Rauchen verboten. والله ده في داخل المطعم التدخين ممنوع. طب ما هي ده نفس المعنى التمبوغال، نفس المعنى الزمني، ولكن ده له علاقه بالوقت وده له علاقه بالمكان. هقول لك مظبوط، انت برنس وبتفهم ايه كل الجديد. ما هي بتجيب جينيتيف، والجينيتيف انت بتعلمته، انت بتلعب بذكاء مش اكتر. دلوقتي انت بتقعد تجمع بريبوزيسيون وتجمع كونكتورن عشان تعرف ان انت تفرق بينهم وتستخدم اللي انت عايزه، ويبقى عندك فاريانتن باي مش بخشن، عندك يعني مش بتكرر نفس الكلام، بتبتدي ان انت عندك الترناتيفن كتيره. طب يا هير اديني بايشبيل عشان احل. Das Telefonieren ist verboten. والله ايه ان انت تعمل تليفون ممنوع. دي رواتسونه. الرواتسونه، السونه اللي هي الزون يعني بالانجلش، اللي هي مناطق الراحه كده، مناطق الاسترخاء. والله سهله وجميله. يبقى هنا innerhalb اكيد هتجيلي مع القط اللي هو هنا. والله هي سهله. انا مثلا ممكن اقول ايه ان das Telefonieren ist، وهنا احط innerhalb. والله هو تسونه اداتها دي، يبقى في الجينيتيف der، يبقى das Telefonieren ist innerhalb der Ruhezone verboten. او ابدأ بيها عادي عشان اسهلها عليك. يبقى والله innerhalb der Ruhezone ist das Telefonieren verboten. والله غير والله سهلة وجميلة. يبقى أنا كده während كانت إيه؟ nur temporal، لكن innerhalb temporal und lokal بتجيلك في معنى في داخل لو أنت لوكال، وبمعنى في خلال زي إن لو أنت temporal. سهلة وجميلة ومفيهاش أي حاجة. وعرفت إن بيجي بعدها جينيتيف، وده أنا فاكره كويس قوي. ده والدس، this plus اس ولا اس، والفيمينين والبلورال دي على طول. طيب فاضل لي مين اخر واحد معانا النهارده؟ قال لك هو außerhalb. ثواني كده، مش هو كان innerhalb الجيجنتايل außerhalb؟ außen draußen جاي معناه اللي هي في خارج. اقول لك مظبوط، انت والله بتفهم. انت مش محتاج، انت برنس، انت بس محتاج ان انا ايه اوجهك، لكن انت بتفهم. يلا خلينا نكمل مع بعض. ايه الفونكسيون بتاع außerhalb؟ والله من غير ما اشوف يا طب ما يعني واضح على فكره، في داخل عكسها في خارج. يعني ايه؟ يعني لو كانت الرسمه بتاعت innerhalb كده، يبقى الرسمه بتاعت außerhalb هتبقى كده، والرسمه بتاعت فيغن اهي موجوده. يبقى دي لخصتها في 3 اسمات اهو. برنس. طب خلينا نقرا. Verwenden wir wenn etwas nicht während der offiziellen Zeit passiert. يعني ايه؟ بنستخدمها لما بيبقى في حاجه خارج وقتها الرسمي. يعني ايه؟ والله انا لما باجي كده مثلا اتصل بعياده ولا بخدمه العملاء ولا بحاجه، ويقول لي ان انا بتصل خارج مواعيد العمل الرسميه. يعني والله في خلال مواعيد العمل الرسميه اسمها innerhalb der Öffnungszeiten. طب الجيجنتايت außerhalb der Öffnungszeiten. والله سهله وجميله. اديني بس beispiel تاني. اقول لك ايه؟ außerhalb der Arbeitszeit beantworte ich keine E-Mails. والله ده انا خارج ساعات عملي خلاص يا باشا ما بردش على حد. طب ما هي سهله وجميله. يبقى من الاخر ده الجيجنتايل بتاع innerhalb. انا مش هحتاج احفظ ولا حاجه، كلهم بيجوا مع الجينيتيف، كل واحده لها فونكسيون. während zwei parallele Aktionen oder Ereignisse passieren gleiche Zeit. حاجتين بيحصلوا في نفس الوقت. هنا انا عندي innerhalb في داخل سواء لوكال او تمبورال، والجيجنتايل بتاعها außerhalb على طول، ما فيهاش اي حاجه. اديني beispiel هنا. اقول لك يلا بينا. Das Geschäft ist geschlossen. والله المحل مقفول. Die Öffnungszeiten. والله جميل قوي. يبقى انا كده عايز اقول ان خارج ساعات العمل الرسميه المحل مقفول. طب ما بديهي جميله. يلا هبدا بيها. والله انا هبدا بaußerhalb، وهنا außerhalb جايه لي تمبورال، يعني هعملها هنا. والله Zeiten ده ايه؟ ده بلورال، يبقى der، يبقى außerhalb der Öffnungszeiten. وهكمل بقيه الجمله عادي. كل ده نمره 1، يبقى الفيرب نمره 2 ist، وكمل عادي بقيه الجمله. das Geschäft geschlossen. طب جميل والله سهله. هنا هي جات لك ايه؟ تمبورال. هل بقى كده معناه ان außerhalb نوع تمبورال؟ اقول لك بقى هنا بقول عليك ذكي. مش احنا قلنا ان innerhalb الجيجنتايل بتاعها außerhalb، وinnerhalb جات لك تمبورال ولوكال، يبقى ده اكيد تمبورال اون لوكال.
طيب جميل، احنا كده خدنا التمبوغال، يلا بينا على اللوكال. ايه الفونكسيون؟ والله سهله زي innerhalb بس العكس على طول. beschreibt einen Ort außerhalb eines Bereiches. بتوصف لك مكان معين خارج مجال معين. برضه بتسأل عنها بفو. اديني Beispiel hier. außerhalb der Ruhezone ist das Telefonieren erlaubt. ها الجيج انت الجمله اللي فاتت مش احنا قلنا ان innerhalb der Ruhezone ist das Telefonieren verboten؟ مش كان التليفون ممنوع داخل منطقه الراحه، يبقى ده معناه ان خارج منطقه الراحه هو erlaubt. das Gegenteil von verboten. والله ده كده سهله ولذيذ الدنيا. يلا Beispiel اعمله بنفسي. يلا بينا. es ist ruhig ودي Stadt. يبقى انا هنا عايز اقول ان خارج المدينه الدنيا بتكون هاديه. طب خارج المدينه يبقى außerhalb statt die Genitiv der، يبقى außerhalb der Stadt. außerhalb der Stadt ist es ruhig. والله ان خارج المدينه الجو بيبقى هادي. طيب جميل. دلوقتي بقى هعرض لك يعني حاجه زياده مش موجوده في الكتاب، فخد بالك منها كويس قوي. ده للامانه العلميه، انت عارف ما بحبش اسيب لك حاجه. قال لك في Zusatzregel كده ليه außerhalb، يعني قاعدة زيادة. بيقول لك إن außerhalb kann auch mit von plus dativ stehen. يعني إيه؟ ممكن نعمل لها كومبونيان كده مع von. يعني ممكن أقول außerhalb von عشان لو لقيتها في تكست تبقى فاهم معناها. أنت فعلا بتفهم مش بتحفظ. بيقول لك das benutzen wir vor Ländern, Orten, Gebäuden oder Bereichen. zum Beispiel außerhalb von der Schule. خارج المدرسة. طب هل ده معناه außerhalb der Schule؟ اقول لك مفيش اي فرق، بس انت لازم تعرف ان فون ممكن تيجي مع außerhalb. طب ده هيفيدك بايه؟ ان لو انت عندك في الاختيارات außerhalb او innerhalb وفيغن، يبقى كده مستحيل während تيجي معانا، لان während ما بيجيش معاها فون، لكن innerhalb و außerhalb يجي معاهم فون. طيب يعني معنى außerhalb von der Schule bedeutet außerhalb der Schule. لكن تاخد بالك من ايه؟ ان von بتعمل داتيف واوسهل بتعمل جينيتيف، ولكن لما يبقى عندك المنظر ده الكازوس بتاعت النومن بيجي مع اخر واحده. يعني فون، يعني من الاخر لو معاك اوسهل فون يجي الداتيف على طول. ليه؟ لان ده اخر بريبوزيسيون. فلازم تعرف حاجه، ان النومن ده اللي بيحدد الكازوس بتاعته لو قبليه بريبوزيسيون كتيره اخر بريبوزيسيون على طول هو ده اللي يحدد لك الريجل. يبقى außerhalb von der Schule bedeutet außerhalb der Schule. Beide sind richtig. Beide haben die gleiche Bedeutung. außerhalb von Deutschland دي هتلاقيها مستخدمه كتير. طب هل ده معناه ان اللي يسرع على außerhalb يسرع innerhalb؟ بقول لك عادي، انا ممكن احط innerhalb مع von. Wir benutzen innerhalb von wenn wir über einen Zeitraum oder einen begrenzten Ort sprechen. والله عادي، هو نفس المعنى مش اكتر. الفرق ان انا اعرف احط von. انا ممكن اقول innerhalb von 2 Tagen. ده معناه والله in 2 Tagen، في خلال يومين. ده برضو معناه innerhalb 2 Tage. كلهم نفس البداية ومفيش أي اختلاف. innerhalb von der Wohnung برضو هنا نفس الكلام جالك بمعنى لوكال. فهنا innerhalb von تيجي لك لوكال أو تمبورال. beide sind richtig, beide sind gleich. خلاص يا هير، والله أنا كده فهمت والدنيا بالنسبة لي جميلة. während 2 Ereignisse passieren gleichzeitig، حدثين بيحصلوا في نفس الوقت. innerhalb في داخل سواء لوكال أو تمبورال، وaußerhalb في خارج سواء تمبورال أو لوكال. ولازم أخد بالي إن während تيجي بمعنى تمبورال بس. طيب صديقي هو مش قدامي بس أنا حاسس بيه، هو حاسس إن während شبه innerhalb كده شوية، فأنا حاسس بيك وهجاوب لك على اللي أنت عايزه من قبل ما تسأله. خليني كده أعرض لك جملة وفكر كده، وقف الفيديو وفكر الجملة دي حلها innerhalb ولا während، بس فكر بالعقل. والله أول حاجة هي ماينر أو سبيلدونج. ده هنا جينيتيف، في الاتنين ينفعوا من ناحية الجراماتيك، أقول لك مظبوط. لكن هنا البيدايتونج، والله أنا هقول innerhalb meiner Ausbildung lebte ich in München، ولا هقول während meiner Ausbildung lebte ich in München. خلينا كده نراجع الفونكسيون اللي انا كتبتها لك، عشان اللي انا بكتبه لك ده مهم قوي وابقى ذاكره كويس قوي، لان الكلمات دي يعني انا بتعب عقبال ما انقي لك الكلمات. ان اللي هتشوفه ده هو اكتر نسخه مبسطه وصحيحه وخاليه من الاخطاء، فركز معايا. اما انا جيت كتبت لك على
innerhalb قلت لك ان ده معناه ان انا عندي ديدلاين كده، معايا وقت محدد وبعديها خلاص الديدلاين ده هيخلص. فانا ينفع من ناحيه الفونكسيون استخدم هنا innerhalb؟ هتقول لي لا، اقول لك مظبوط. حاجه كمان، لو تلاحظ طول ما احنا كنا بنتكلم على innerhalb والبايشبيل في المعنى التمبورال كان دايما في ديدلاين كده، وقت كان في شتوند فوخه تاج يا، كان كلها حاجه زي كده. لكن ما كانش عندي زايت ابشنت، ما كانش عندي مثلا ايه شتوديوم اوسبيلدونج، يعني فتره زمنيه كبيره ما كانش عندي الحاجات دي. تصدق والله يا هير، يعني انت قصدك ان هنا هي während؟ اقول لك طب يا هير معلش انا عاوز اتاكد، اقول لك من عينيا. مش انا برضو مع während قلت لك ان دول zwei Ereignisse passieren gleichzeitig؟ طب بص كده، والله ده انا اثناء الاوسبيلدونج بتاعي كنت عايش في منشن، يعني اول حدث انا عايش في منشن اهو، انا بعمل اوسبيلدونج في منشن اهو، ما انا طول ما انا عايش في منشن انا بعمل اوسبيلدونج. طب سبت منشن هسيب الاوسبيلدونج. تصدق يا هير انا فهمت. طب يا هير معلش ممكن تكتب لي الكلام ده كده عشان اقدر اذاكره مع نفسي؟ اقول لك من عينيا، مجهزها لك يا صديقي. innerhalb على طول festgelegte Zeitgrenze، يعني ايه وقت محدد، تاك يا منات، حاجه معينه وهتخلص خلاص، الفريست بتاعتك خلصت، الديدلاين بتاعك خلص. طيب انما während قال لك بص بقى، während verwendet man dagegen العكس ihr im Zusammenhang mit einem bestimmten Zeitabschnitt. انا عندي Zeitabschnitt Studium، عندي فتره كده هي زمنيه بس انا مش حاطط مثلا يار شتوند، مش حاطط وقت، انا حاطط فتره زمنيه محتويه على وقت. ما هو الدراسه اللي انت بتدرس مثلا 4 سنين 3 سنين 7 سنين، وقت زمني اهو، بس حاطط لك في كلمه غير الوقت، لكن معناه جواه ضمنيا هو وقت. in dessen Verlauf etwas stattfinden، والله في الفلاف بتاعه بيحصل حاجة. besonders wenn man die Gleichzeitigkeit، يعني خاصة بقى لما انت بتعمل بتونن، بتركز على Gleichzeitigkeit zweier Ereignisse، لما تشتغل على فكرة ان في zwei Ereignisse بيحصلوا في نفس الوقت. هو ده الفرق ما بين innerhalb و während، عشان تبقى عارفه كويس قوي لان هو مش موجود في الكتاب، وعشان تبقى من الاخر عرفت كل حاجه عن الدرس ده. وبكده يا صديقي الحمد لله نكون خلصنا مع درس النهارده، درس جميل ولذيذ كده، ولكن برضه للامانه العلميه في الكتاب هو جايب لك اللي تسايد انجاب. انا شرحت لك النهارده البريبوزيسيون mit Genitiv، لكن هو بيتكلم على التمبورال بريبوزيسيون بشكل عام، على حروف الجر اللي ممكن نعبر عنها على الوقت. ففي طبعا حروف جر في الداتيف، انا كتبتهم لك كده في سلايد عشان تفتكر ان والله ان ابدا يعني بيجن اين هنج او ان بونكس، يعني والله لو اب مورجن بدايه من بكره. عندك فوا بتتكلم هنا على zeitliche Ereignisse Entfernung، مثلا vor 2 Jahren من سنتين، nach Ziel einer Bewegung oder zeitlicher Punkt nach dem Unterricht، an بيديك bestimmte Punkt او konkreter Tag am Sonntag und so weiter und so fort. bis zu بديك zeitliche oder räumliche Grenze، ja bis zum Ende der Straße، لحد نهاية الشارع. تمام. وعندك اخر حاجه زايد، والفرق بينها وبين فوق ان زايد ده Zeitspanne ab einem bestimmten Zeitpunkt، يعني ايه؟ يعني حاجه حصلت في الماضي ولسه مستمره معايا، لكن فوق حصلت وخلصت خلاص. وجميل قوي. وبكده يا صديقي الحمد لله نكون خلصنا كل حاجه مع بعض درس النهارده. يلا بينا يا صديقي لجزءك المفضل عشان نحل ولوس جيتس. هنا بيقول لك ايه؟ Praxis Dr. Zingen Sie rufen بص sprich من الاخر ايه ده؟ بنتكلم في اللي هو مواعيد عمل رسميه ومش عارف ايه، يبقى من الاخر دي هنا حلبي اوسع حل. البدايتون بقى Wir sind von كذا bis كذا فازيد. والله احنا موجودين لك من الوقت ده للوقت ده، يبقى احنا دلوقتي مش موجودين، يبقى من الاخر دي ايه؟ دي اوسع حل قطعا يا صديقي. طب هنا نكتبها كلاين عشان هنا مش اول الجمله، يبقى انا عندي اوسع حلب، واوسع حلب بتعمل لك جينيتيف زي ما اتفقنا. عندنا هنا Sprechzeiten ده بلورال، يبقى der، انا عندي unser يبقى unsere Sprech Zeiten. جميل قوي. يلا بينا Nummer 2. Achtung, eine wichtige Information. Sie müssen Ihren Antrag auf... بص من الآخر كده في Antrag stellen ومش عارف بقى، وبنعمل استمارة وعقد وحاجات من دي، يبقى أنا عندي هنا إيه؟ Zeit
يبقى انا عندي هنا ايه ديدلاين وحاجه هتخلص، يبقى على طول انا هنا هلب. هنا انا ما ينفعش اكون فيغن وبص اهو الوقت محدد منات يا تاك شتون حاجات من دي، يبقى انا هنا هلب بدون تفكير على طول. يبقى انا عندي هنا هلب وانا عندي هنا منات جينيتيف اين تبقى اينس موناتس. جميل قوي، او موناتس عادي باي دازنت ريشتيش اي حاجه من دول. طب نمرة 3 ما اكيد فيغن بقى. طب معلش خلينا نتاكد. Wir haben bis 21. Juli geschlossen. Bitte vereinbaren Sie بص dieser Zeit. هنا انا عندي سايت ابشنت، انا عندي في خلال الوقت ده اللي هو من دلوقتي لحد ايه 21 يوليو. هنا سايت ابشنت، هنا وقت محدد مش حاجه كونكريت، هنا وقت كده فتره زمنيه مش ein Monat او الحاجات دي كلها. يبقى على طول هنا während، يبقى والله هنا عندي während ويتسايد ده دي يبقى der، يبقى dieser Zeit ER. جميل قوي. يلا بينا اللي بعده. هنا بنتكلم في مين؟ في التست هيفت. جميل قوي. نسيت التست هيفت ولا ايه؟ يلا بينا. هنا هو عايزك تبدأ ب Herr Montoro. عاوز ايه بقى؟ نمرة 2 الفيرب على طول يبقى fährt. هو عايزك هنا تعمل بزايد، يبقى هنقول بقى fährt kein Auto mehr seit ولا seit؟ لا seit التمبورال الزمن، يبقى والله seit. وانا عندي هنا اوتو انفال اداتها der وزايد بتعمل داتيف تبقى ديم، يبقى زايد seinem اوتو انفال يا عيني kein Auto mehr، حصل له تروما kein Auto mehr. جميل قوي. نمرة 2 عاوزنا نبدأ بيها. طيب جميل قوي. هي نمرة 1 يبقى الفيرب نمرة 2 كنت. أنا عندي هنا sich konzentrieren. لا خد بالك هنا في غلطة، هنا لازم sich الأول كنت sich وبعد كده هعمل während der Prüfung لأن konzentrieren تيجي في الآخر. يبقى كنت sich während. تمام جميل قوي. عندي Prüfung دي Genitiv der während der Prüfung nicht konzentrieren. جميل قوي. يلا اللي بعد يا صديقي نمرة 3 هنبدأ ببست سو يبقى تبقى جروس. أنا عندي هنا دي فيريان ده بلورال يبقى بست سو ديم زمستر فيريان. أي فيريان بلورال بقى زوما فيريان زمستر فيريان يبقى بس ودين زمستر فيريان. نمرة 2 يبقى موس عاوز هنا الزوبيكت noch وعندي هنا 3 Prüfungen schreiben. جميل قوي schreiben. يلا اللي بعده نمرة 4 هبدأ بإنهالب. طيب جميل أوي والله. إنهالب ده جينيتيف يبقى ein Jahr هتبقى eines Jahres. كل ده نمرة 1 يبقى الفيرب نمرة 2 ist وبعد كده عاوزين السوبجكت. طيب في فاضل إيه؟ 5 mal umgezogen. سهلة ولذيذة وما فيهاش أي حاجة. أوكي يلا نمرة 5 هبدأ ب Gregor und Bär. ده نمرة 1 يبقى الفيرب نمرة 2 يبقى haben. جميل قوي. طب فين الفيرب بتاعنا sich kennengelernt؟ يبقى في هنا sich يبقى haben sich وبعد كده التمبورال Angabe عندي vor dativ einem Monat وفي الآخر kennengelernt. جميل قوي والله. هي سهله ومفيش اي حاجه يعني. اللي انت البايشبل اللي اديتها لنا كانت اصعب من ده. اقول لك خلاص ماشي يلا بينا نحل في كتاب جراماتيك اكتيف. هنا هي واسعه شويه. عندك außerhalb innerhalb trotz während wegen. ده انت هير جايب لي كل البريبوزيشن. اقول لك ولما نيجي نلعب جايبهم لك كلهم وجايب لك 22 جمله. هنقعد بقى ايه نتفنن كده في اختيار البريبوزيشن الصح. ليه؟ لاننا من ناحيه الجراماتيك والله انا فهمت خلاص كلها جينيتيف والدنيا سهله ولذيذه. انا بقى دلوقتي في البدايه امتى استعمل دي والفروق ما بينهم وبين بعضهم. طب جميله. هنا بيقول لك ايه das Wetter können wir nicht ausgehen. والله ده احنا ما قدرناش نخرج ايه بقى بسبب الطقس. يبقى انا هنا عندي فيجن يبقى والله فيجن وفيتا يبقى des
the task. جميل قوي. هنا das Geld ist er nicht glücklich. يا عيني ده ايه ده كنت خست يا صديقي ده دي trotz على طول والله بالرغم من trotz des Gelds. جميل قوي. Nummer 3 die Fahrkarte ist nur gültig. والله دي الكارتة دي سارية بس ايه جوه المدينة. يبقى انا هنا عندي على طول ايه innerhalb اكيد مش هتبقى سارية بره المدينة. innerhalb Genitiv دي der يبقى der Stadt. جميل قوي. نمرة 4 sie geht ohne Mantel spazieren. يا عيني والله دي بتتنزه بالرغم من السقعة. كلتا جاي من كالت يبقى انا هنا عندي على طول ايه trotz. والله trotz Genitiv كلتا دي تبقى der كلتا. جميل قوي يا رهو بتروح بتتنزه من غير مانتل بنت اللذينه. نمرة 5 دي فات höre ich Musik. هنا بقى innerhalb ولا während. والله انا ولا عندي ولا تاك ولا شتوندا ولا مونات ولا اي حاجه من الحاجات دي. يبقى انا عطلان هنا während. وكمان الجلاشي ساتشكايت طول ما انا عندي رحله بسمع موزيك. طب ما عنديش رحله عادي ممكن يسمع موزيك ولكن في الحالتين هي حرام فما تسمعش. طيب يبقى هنا على طول هتبقى ايه؟ هتبقى während. جميل قوي. انا عندي هنا جينيتيف دي تبقى der Fahrt. جميل قوي. يلا اللي بعده نمرة 6 Öffnungszeit من غير ما تشوف يا außerhalb يا innerhalb وغالبا بتبقى außerhalb. können Sie eine Nachricht hinterlassen to leave a message. والله يسيب لنا رسالة هنا ايه خارج مواعيد العمل الرسمية. يبقى على طول انا هنا عندي ايه außerhalb و Öffnungszeiten plural يبقى der Öffnungszeiten. طيب هنا der Unterricht sprach niemand. والله ده أثناء السيشن ما حدش يتكلم خالص. هنا هتبقى während على طول وكمان هي اللي باقية. يبقى هنا عندي während des عشان جينيتيف Unterrichts. اوكي يا صديقي الحمد لله نكون خلصنا مع بعض الحل النهارده ويلا لجزءك الجديد بتاع schreiben Sie die Sätze auf B1 نيفو. ان احنا معانا تكست موجود في A1 A2 هنبتدي ان احنا نحوله ل B1 فهتبتدي ان انت هتوقف هتحاول ان انت تكتب التكست ده مره ثانيه بشبراخ نيفو اعلى. الفوتس ممكن ان انت تعليها واحنا هنا بنتكلم في حته الجراماتيك بشكل خاص. يعني مثلا احمد besucht seine Schwiegereltern. احمد بيزور ايه حماه وحماته ولع الدنيا. احد جلوك والله فرح مفيش حد بيفرح بس عامه تمام. هنا انا عندي zwei Ereignisse عندي حدثين يبقى استخدم während على طول. während des Besuchs bei seinen Schwiegereltern hat احمد جلوك. جميل قوي. طب هنا بيقول لك ايه aber. والله خلاص انا فهمت. aber لما اجي عليها B1 تبقى ايه trotz على طول. trotz des langen Tages على طول. جميل قوي اهو trotz des langen Tages. بقيت الجمله بقراها. هنا انا عندي ده البي1 بتاعها كان ايه كان wegen يبقى wegen der guten Stimmung على طول. wegen der guten Stimmung. خد بالك من الادجيف ديكلاتيون. هنا مثلا عندي nicht leisten. والله nicht leisten ان انا يعني مش قادر ان انا اتحمل نفقاتها I can't afford it. يبقى على طول ممكن هنا عادي ان احنا انت خلاص بقى عندك فاريانت انت بقيت B1 ممكن تستعملها بفيجن عادي. والله ان انت تقول بسبب ان معاه فلوس قليله wegen des wenigen Gelds عادي خالص. هنا انا عندي in kurzer Zeit وقلنا ان in زيها زي ايه زي innerhalb بس innerhalb اعلى يبقى والله innerhalb kurzer Zeit عادي جدا مفيش اي حاجه. انا هنا عندي draußen يبقى ايه يبقى außerhalb. فلو قلنا مثلا house يبقى außerhalb des Hauses. جميله وسهله ولذيذه. يبقى شوف المستوى كده الباوربوينت ما بعت لكم على التليجرام على طول. ويلا بينا لجزءك المفضل يا صديقي عشان نلعب سوا ولوس جيس. مش حلك النهارده. تعالى بقى عندنا بريبوزيسيون للصبح 22 زاتس. خلينا بقى نشوف هنعملهم ازاي. عندنا طبعا كل البريبوزيسيون wegen وتخص وwährend وinnerhalb وaußerhalb 5 بريبوزيسيون ل 22 زاتس. خلينا نشوف. bitte rufen Sie بص والله اتصل بينا في خلال ساعات العمل الرسميه. يبقى innerhalb على طول يبقى flip innerhalb richtig. يلا اللي بعده على طول Nummer 2 viele Menschen verloren der كريزة ده اللي هو زي الأزمات والحروب يعني ihren Arbeitsplatz. يبقى والله إن ناس كتير أوي بتفقد شغلها بسبب الحروب يبقى wegen. جميل ganz genau. Nummer 3 des Unterrichts أكيد wegen من غير ما أكمل sollen die Schüler die Handys ausschalten. ganz genau. والله إن في السيشن
الطلبة بيبتدوا ان هم على طول ايه يقفلوا التليفون بتاعهم. Wir kommen des langen Staus heute leider zu spät. والله احنا هنتأخر بسبب يبقى wegen على طول. جميل قوي. في كل واحدة وقف شوف انت الحل بقى يبقى تعالى. طيب seine Arbeitszeiten او في Arbeitszeiten يبقى هنا halbe außerhalb. انتوا عرفتوا بقى كان ايه seine Freizeit genießen يبقى والله ايه außerhalb خارج عدد ساعات عمله الرسمية بيستمتع الراجل على طول. هو برضه لما بيبقى بره البيت بيستمتع. Was hast du der Ferien gemacht؟ عملت ايه اثناء الفيريان؟ يبقى والله هنا halbe außerhalb ما عندناش حاجه محدده، عندنا Zeit abschnitt يبقى während على طول، يبقى während der Ferien. جميل قوي. Nummer 7 der Mann wurde seines Verhaltens bestraft. والله ده عوقب الراجل ده بسبب سلوكه البيهيفير بتاعه das Benehmen oder das Verhalten يبقى wegen على طول. جميل قوي. Nummer 8 Patienten dürfen ihrer Verwandten nur der festgelegten Besuchszeit. طالما في Besuchszeiten وحاجات من دي يبقى انا عندي هنا ايه innerhalb يا صديقي يبقى innerhalb der festgelegten Arbeitszeiten. طيب انتوا غشيتوا des schönen Wetters spielen die Kinder im Haus. والله ده بالرغم من الفيتا. جميل قوي. برضو بيلعبوا جوه البيت ما طلعوش بره يبقى تخدس على طول. der 130 Kilometer pro Stunde Grenze man zu schnell. والله لو انت طلعت على 130 كيلو يبقى انت على طول كده ايه تجاوزت يعني السرعه ومن الاخر هتاخد شترافه. يبقى هنا außerhalb يا صديقي. طيب جميل قوي. اللي بعديه غشيت. Viele Leute kaufen dieses Produkt des hohen Preises. والله ناس كتيرة بيشتروه بالرغم من ان سعره عالي يبقى تخدس على طول. طيب جميل قوي. Alle Bemühungen haben wir unser Ziel nicht erreicht. يا عيني والله ده بالرغم من كل المجهود اللي احنا بذلناه ده للأسف ما وصلناش يبقى تخدس على طول. طيب يلا Nummer 13 Sie dürfen das Test nicht والله بص دي في خلال دي هنا هلبي während وانا هنا عندي تيست يبقى während على طول. طيب جميل قوي. انت واحده واحده كده هيبقى عندك Sprachgefühl كده ومن كتر ما انت حليت كتير هتبقى برنس كده على طول بتحل. Der Reisewarnung ist sie losgefahren. والله ده بالرغم من ان احنا حذرناها من الرحله دي برضه راحت يبقى تخدس على طول. طيب جميل قوي. gibt es Stau auf der Straße. والله الناس بتبتدي ان هي بتبني فللاسف في Stau فبسبب ده حصل الشتاو يبقى wegen على طول. جميل قوي. Nummer 16 die Autofahrt muss man angeschnallt sein ان هو يربط حزام الامان. يبقى والله انا هنا عندي ايه während على طول ما عنديش حاجه محدده انا عندي في خلال المده دي. طيب Sie rufen leid والله انت بتتصل خارج ساعات العمل الرسميه außerhalb على طول. صديقي خلاص عرفها وحفظها وشربها كده. طب Nummer 18 Sie müssen die Rechnung einer بص بقى هنا الديدلاين واضح. والله انت لازم تدفع الفاتوره دي في خلال اسبوع يبقى دي هنا بدون اي تفكير. صديق خلاص بقى يقدر يعرف دلوقتي ان هو ايه يفرق بينهم بشكل كويس. Nummer 19 der großen Gefahr werden immer noch Atomkraftwerke gebaut. والله ده بالرغم من مخاطرها برضه لسه الناس بيعملوها تخص. هنا مالناش دعوه بال محطات المفاعلات النوويه والحاجات دي. Das Fußballstation liegt ein paar Kilometer. والله الاستاد ده شويه كيلومتر كده ايه خارج المدينه außerhalb der Stadt على طول. طيب Nummer 21 viele Menschen sind des Krieges auf der يا عيني بسبب الحرب هم خلاص بقوا Flüchtlinge بقوا لاجئين بسبب wegen. طب die letzte Frage Maria das Abendbrot zubereitet hört sie والله ده وهي بتحضر ده بتسمع الراديو يبقى فيغن. وبكده صديقي الحمد لله نكون خلصت مع بعض درس النهارده. درس جميل ولذيذ كده وحلو قوي وباذن الله ميعادنا المره الجايه مع كابيتل 4 مع الاغ على Bedingungssitz في الكونجنكتيف 2 وفرحان قوي ان انا رجعت لكم تاني وباذن الله مكملين مع بعض وموعدنا باذن الله كل خميس مع بعض الساعه 8 ويلا تشيس.